أصدقاء والصديقات، صباح الخير، مساء الخير، على حسب التوقيت اللي تشوفوا في هذا الفيديو هذا. كنتمنى تكونوا بألف خير، الصحة ديالكم بخير. واحد الموضوع كنت باغي نناقشو معكم في المباشرات اللي كندير كل سبت، كيجيني في شكال وكيجيني موضوع خطير وموضوع اجتماعي اللي خاص بنادم يرد ليه البال وخاص يدار ليه شي حل، لان الا بقات غادية الامور كما هي عليها غنولوا في شي مشكل كبار من المشكل اللي حنا فيه دابا. كنشوف دابا في الزنقة وليدات صغار كيقراو في الخامس ابتدائي، السادس ابتدائي، وليدات ديال الاعدادي، الثانوي، كيتموا غاديين في الزنقة وكيسبوا عادي بحال ما كاين حتى شي حاجة، بحال مريح هو داك ال chantier كامل ديالو، ما كاينش نهائيا داك ال concept ديال الحشمة ولا الحياة، ما عندوش هو كاع. بل الخطير في الامر ماشي غير دراري، بنات ولاو كيسبوا عادي في ال chantier، ما كاين حتى شي مشكل. وهادشي كندوي لكم في فيلاجات اللي هما صغار، راه كنهضر على سبت كزوله، ما كنهضرش على مدن اللي هي كبيرة ومدن اللي هي كتلقى مثلا دراري كيقراو هنا ووالديهم في شي بلاصة بعيدة عليهم، يعني ما يقدرش كاع يشوفوا هادشي الا كان كيحشم من والديه. فانا كنتفكر فاش كنت صغير، بداية ديال الالفينات، كنا كنلعبوا في واحد البلاصة قريبه للجامع، كنا كنسموها القرية ديال الجامع هنا فين في الدوار فين كبرت وداكشي. وكانت عندنا عيب وحاجه خايبة بزاف انك تقول شي كلمة طايحة وسمعك شي واحد من الناس تاع الدوار. ماشي ما كنهضرش على والديك ولا عمامك، والديك ولا عمامك راه attention انك غتقول شي ولا خالك ولا كما كان، attention غتقول شي كلمة خايبة. الناس كما كانوا من الدوار كنا كنحشموا انك تقول شي كلمة خايبة ويسمعك، عرفتي؟ الا سمعك راه صافي، الا هضرتي غير بشوية وهو كان دايز شي بلاصة قريب ليك وسمعك راه عرفتي راه كتولي كتسارى في الدوار وحاضر راسك، ما تقدش انك تبقى تشوف فيه من بعد. ولا حنا كنا بحال هكا، ماشي غير انا، بزاف تاع ديك ال génération اللي كبرات معايا بحال هكا، كنا كنلعبوا عادي وما كنخسروش الهضرة. دابا وليتي كتشوف الدراري كيلعبوا غير ماتش تاع الكره، واحد السبان كتسمع يا سلام. ودراري كندوي لكم دراري صغار ماشي ناس كبار بعقولهم بين مزدوجتين. فهذا كيجيني موضوع خطير، كتبدا تتساءل مع راسك واش هاد الوليدات هادو، واش الاسرة ما دارش الدور ديالها كما ينبغي، ولا المدرسة ما دارش الدور ديالها كما ينبغي، ولا الاعلام ما دارش الدور ديالو، فين كاين الخلل، ولا هادو كاملين يمكن ما دايرينش الدور ديالهم bien comme il faut. خلاها خوتنا ديال فرنسا. موضوع خطير ياك. انا كيجيني في شكل هاد ال plan هذا، لان هاد الوليدات هادو اللي كيهضروا بهاد الطريقة هادي بحال هكا، واحد النهار غيولي عنده فوق من 18 عام وغيولي الحرية التامة وداك الشيء. فهاد السبان يقدر ياثر حتى على الافعال ديالو، وغيولي انه في اي ادارة ولا في البلاصة فين خدام ولا شي حاجة، تولي عنده واحد السهولة ديال الانفعال، يقدر يدغيا يوصل للسبان، يقدر انه ياثر على المستقبل ديالو. كيجيني خطير انا صراحة هادشي. فما كرهتش نسمع الراي ديالكم في هذا الموضوع هذا، قول لي شنو بان لكم، واش غير انا اللي مكبر الفيلم وداير الدراما بزاف، ولا حتى نتوما كيجيكم هذا الموضوع خطير، وفين تيبان لكم المشكل، وشنو نقدروا نديروا باش اننا كمجتمع، كاعلام، كعائله، كمدرسه، شنو خصو يدار باش هاد الظاهرة تكونترولا واحد شوية وتقلال.